واش اما اما واش درتي لنا العشاء؟ درت لوليدي ال côtelette، الهضرة وال dorade وال bonite. اما هاتي شوي، وطيبت لوليدي واحد الاخطبوط صوص تشوف راسو قد ما هو والله. خاك تهضري منك بالصحة اما. ايه سبحان الله، هات المصحف نحلف لك. لا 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 لا، صدقتك يا لميمة. مالا انا ثاني دوك نجيب معايا بيتزا كبيرة دخلوها من الكراج العامي. صحيتي وليدي صحيتي. هيا صح صح. صدقة وليدي صدقة. الو صح كريستيانو، ça va والله؟ ها وليدي وليدي ça va الحمد لله. اسمع ليا. واش راه الجيل؟ ها وليدي ها وليدي ها وليدو. بعدا نعاود لك، بعدا نعاود لك، مانيش نسمع فيك ال réseau. اسمع ليا. سيري لا جورجينيا. سي هيا صح. يا وليدي يا الحاجة واش بيه جدك؟ راك تشوفي فيا نحكي في التليفون. يا صدقة. والصدقة هذه تساليها لي والله. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما عنديش. وش ما عندك وليدي؟ شما؟ ما عنديش شما الحاجة، خاطيني انا ما نشم كيف. صح مصة عندك؟ مصة؟ انا ما نشمش، ما عنديش مصة، ما عنديش مصة، ما نشمش الحاجة راه تهبليني. صح حلوة تاكل؟ ايوه ثاني تحوس باصينا ولينا في الحلوة دركا. روحي يا الحاجة دي بعضك روحي. ما تاكلش حلوة؟ ما تاكل الراج. ايه الحاجة هذه حبة حلوة. امشي توكل راسك، هاك وليدي هاك. الله يحلي ايامك يا الحاجة، الله يعيشك. هاي مش تلعب على روحك يا. واش تاع التيك توك؟ كبس كبس. ها هو مشارجيه بالملح، يا ربي ويقول لي يعطيني شوي. اخو الخميسيات كوبا قهوة. ايه هاي. الله لا يتربحك. مالحة. ايه normal يا اخي، انا نشربها مالحة. مهبول هذا. خماج. انت ثاني يا طمطم جايبها لنا، هات هات هات، الله غير بزاف. هاي باش تلعب على روحك يا dégueulasse. إيه هذا حرق علينا التليفون الصباح ويعيط. إيه الله محمد رسول الله. الو واش عزدين؟ إيه الله غالب ما سمعتوش parce que كنت نعوم. الله يسلمك خويا عايشك. إيه راني في شاطئ برمودا الخطير العامي. نعوموا مع البطريق. ايه داروا لك procès. شكون؟ سهلة سهلة سهلة. نقول لك ما تهضر مع حتى واحد، روح طول الضابط قول له بعثني طمطم دوك يعطيك الكوار. معاك ثم والضابط اوتوالك، قلت له طمطم وما عرفنيش. عاقبوني عاقبوني والله. نقول لك اصبرني دقيقة برك، كان فوق واحد ال rocher هكذا تاع جديد والبرد ويديا مبردين والتليفون مشمخ، عباك قادر دوك يطيح لي التليفون على بالك. والله غير طاح التليفون طاح. احكم التليفون وطاح، احكم. اصبر اصبر دوك نبلونجي نجيب دواء. اي باش تلعب على روحك يا. ايه ثاني سبحان الله داروا لك procès، روح سلكو لا تعيط لي انا. راني نسمع فيك يا طمطم، راني نسمع. ايه ما كوبيتش. الو يا كان والو السماطه تكسل، انا نروح نتعشى ونجي. اما اعطيني نتعشى. واش تتعشى؟ ما كان والو، ما طيبت والو انا اليوم، ظهري وقتلني. الله غالب كبرت. ماشي قلت لي فيها côtelette و bonite واخطبوط صوص وما نعرف وشني، وانت وراي البيتزا هذيك الكبيرة اللي راح تدخلها على الكراج. واش من كراج ما يا اخي، رانا ساكنين في باطمه. يا سيدي خلاتنا للشر. ايه مش تلعب على روحك يا كذابه. شي لما نخرج الطفل هذا. ايه وانا نقول لما نخرج هاو مخطوم الشباب تاع بويكا ويعيط. الو واش الحاج خليتنا بلاش؟ معليش معليش ما طيبي والو، راني صيدت لك واحد الغزالة تشوفي راسك دماء والله. جيب الكازوز معاك، هيا ما تطولش انا نستناو فيك.